اليوم في مطبخ نور بنسوي محلبية الزعفران بالفستق. أول شي على البارد نحط الحليب 2 كوب من الحليب البارد، وبعدين نضيف عليها 2 ملعقة كبيرة من النشا، وعقبها نضيف عليها 3 ملاعق كبيرة من السكر، وبعدين ندق الزعفران ملعقة صغيرة من الزعفران نضيفها على الخليط، وعقبها نضيف عليها ملعقة من ماي الورد، نخليها كلها على البارد تتجانس، وبعدين نرفعها على النار ونبدأ نحركها شوي شوي على نار هادية لين تثقل عندنا. أهم شيء إن احنا ما نعلي على النار وايد وما نستعجل عليها لين توصل عندنا لهذا القوام المطلوب. بعدين راح أضيف عليها الفستق، تقريبا 2 ملعقة كبيرة من الفستق، وأحركهم مع بعض، وبكذي صارت عندنا المحلبية جاهزة. نحطها في أكواب التقديم. بعد ما أحطها في أكواب التقديم أزينها بالزعفران، وبعدين صارت عندنا الوصفة جاهزة. ممكن تتقدم عندنا الوصفة حارة على طول، أو ممكن أنكم تحطونها في الثلاجة وتاكلونها وهي باردة. عليكم بألف عافية.